اولا داء الملاريا حبيت نخبركم شيء كثير مهم العشيه هذه. الان الجزائر تعمل مع المنظمه العالميه للصحه بور سيرتيفيي كو l'Algérie a éradiqué définitivement الملاريا لو باليديزم. ما عندناش كل هذه الحالات اللي العدد نتاعهم 541 حاله مسجله، هي حالات جات من الخارج، ماهيش من الجزائر، مستورده من الدول تاع الساحل. الاغلبيه نتاعهم جات للجزائر لانه في بلادهم اما يخلصوا واما ما يتوفروش على الدواء، جاوا باش يعالجوا، رانا نعالجوا فيه. هذا الشيء اللي وقع، ما عندناش هذه الحالات هذه.